تطلع فيني؟ ما بعرف شو صار بينك وبينها. مش اختك؟ اختي؟ لا، منا اختي. كيف مش اختك؟ منا اختي، هلا جاي من عند اختي. لا، جاي من عند اختك يا كذاب. انت واحد كذاب. لك امك عم بتموت، امك عم بتموت. طلع فيني. محمود، كيف ما بتعرفها اختك خيي؟ كيف ما بتعرفها محمود؟ كذاب، موطى راس العيلة كلها. تارك امك عم بتموت بالبيت. طلع فيني، طلع فيني. بعمل فيك مقلب. وين شايفة؟ هلا عم تعمل حالك ما بتعرفني. وين شايفة عيوني؟ وين شايفة عيوني؟ واحد كذاب انت. واحد كذاب. نهاري بقى. الله لا يسامحك. شو هالضرب اللي عم تعمل فيه؟ مش ضرب، بتبكي كمان، يعني شو؟ الله لا يسامحك، لك الله لا يوفقك اللي عم تعمله فيني. بطلت تعترف فيني. انا ليه عم تنكر محمود؟ كيف ما تجننوني؟ مش انت واحد كذاب. لا، شو طول عمرك حتى لك اصبعك اول شيء. لا محمود، دقيقة دقيقة. بتعرفيني شيء؟ بعرفك انك انت خيي. بتعرفيني؟ بس دقيقة محمود، محمود دقيقة، صدمت فيك الصراحة. انصدم سمير. هلا موضوعي انا وياك صار، لا بعرفها ولا شايفها وما بدي اشوفها. طب ليش عم بتعيط؟ دقيقة، شو بدك؟ ولا اختي ولا بعرفك. دقيقة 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 خيي، دقيقة. هذا طول بالك، هذا ضرب ضرب. وين الزقفة يا جماعة؟ خلص لارا بتمسي المخرج محمود رمزي. لك زلمة والله وترتني يا سمير. شو رايك بتمثيلك كمخرج؟ كيف؟ والله ذبحتني. يعني اليوم انا بدي نادي شركة الانتاج يعرفوا قد ايه لارا number 1 بالتمثيل. يعني كنتي قد ال challenge، اسم الله عليك، روعه بالتمثيل. ربحتي معنا كيلو فضة. لا والله no need. هيدا كرمال عن جد challenge كنتي قده. Thank you. وهلا شو بدنا نقول لهم؟ ما تنسوا تعملوا follow لدكتور بيوتي. اعملوا follow.